السلام عليكم، معكم اشرف بوعلي، رئيس جمعية اوج واحد ولاد جيجل الفن من الدار البيضاء. اللي بغيت نقول لكم مرحبا بكم و9000 مرحبا. حنا كما كتشوفوا كنتواجدوا بهذه المناسبة ديال عيد الميلاد السمو الملكي ولي العهد مولاي الحسن، امير مولاي الحسن، والله يشافي سيدنا محمد السادس، الله ينصر، الله يطول في عمره. اللي بغيت نقول لكم ان شاء الله كاين جديد في الاعياد الوطنية بحال عيد العرش، عيد الاستقلال، استرجاع واد الذهب، بزاف الاعياد الوطنية، وكاين مهرجان ان شاء الله اللي خاص بالموسيقى. اللي بغيت نقول لكم ان اليوم كان التكريم اللي هو كان سناء الليناني، سي مولوجي ومصطفى الزاوي، وكنشكروا السي الزاوي محمد اللي على التنشاد ديالو في جميع الحفلات اللي هو معنا. اللي بغيت نقول لكم اللي كانوا في ضيوف الشرف ملكه شهرمان، سعاد شهرمان وغزلان، وسمحوا لي انا نسيت كنيه. اللي بغيت نقول لكم ان شاء الله على الجديد غادي يكون واحد المهرجان خاص، وان شاء الله مرحبا بكم. وشكرا على التغطية الصحفية للطاقم التقني جريدة الصدى تي في 24، وكنشكركم بزاف، وشكرا على المواكبه اللي كتتابعونا وكتكونوا في الحضور ديالنا. بلا بكم ما نعرفوش يعني كما كتشوفوا هذه التغطية الصحفية. و merci beaucoup لكم، وساعة مباركة ومرحبا بكم وشكرا.